Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the road is pretty cold, you might need a sweater too. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم حسين، ورجعت لكم بفيديو جديد من شروحات CuteCAD. قبل ما نبدأ الفيديو يا شباب، كالعادة اتمنى ما تنسوا تصلون على نبينا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة واتم التسليم، واتمنى ما تنسوا تدعموني من ال like وال share وال subscribe. ويلا نبدأ بالفيديو على بركة الله. بالبداية نرجع لخيارات اكثر، بعدين نسحب خط بهاي الطريقة، ونجي مرة ثانية نضيف أن نرجع لخيارات أكثر ونضيف خط بهذا الشكل. هسه نجي ننسخ الخط الأول وننسخ الخط الثاني ونسحبهن جوا. نرجع لهذا الخط نسحبه هنا. ونرجع لهذا الخط ونسحبه هنا. بعد ما سوينا مربع نيجي نضيف نص ونخلي النص هنا. هسه نجي للنص ونضيف زوم من الداخل. نسحب هاي الخطة شوية هيج، الخطة هاي هنا شوية نسحبها هيج. نجي للبداية ونضيف شفافية 100. بعدين نجي على الخط الأول ونضيف انتقال حر، نسحبه هيج، ننطيه التعميم اوت. نرجع لنفس النص ننطيها تعميم ان ونضيف انتقال حر، نسحبه هنا وننطيه التعميم out. هسه يا شباب على حد هذا الانتقال نضيف نص ثاني. ونخليه بالمكان المناسب إله. بعدين همين نضيف انتقال زوم من الداخل وننزل هاي شوية هناي وهاي الثانية شوية هناي وننطيه تعميم ان. وشفافية بالبداية 100. نجي لهاي الخط نعطيه انتقال حر وننزله جوا، ننطيه تعميم out. بعدين نرجع للنص ونضيف انتقال حر. نسحبه جوا يم الخط. هسه نجي من هنا نضيف نص. ونفوره بهاي الطريقة. بعدين نجي من هنا نضيف zoom من الداخل. ونسحب هذا بهاي الطريقة، ومن هنا نسحبه بهاي الطريقة، نعطيه شفافية 100. وننطيه تعميم N. هسه نجي لهذا الخط نضيف له انتقال حر. ونعطيه شفافية 100. تعميم اوت. بعدين نجي للنص ونضيف انتقال حر. نسحبه هناي، نضيف له تعميم out، شفافية 100. نجي على مواساة هذا النص ونضيف نص جديد. ونضيفها من ال zoom من الداخل، تعميم in. نسحب هاي هنا، وهاي ايضا نسحبها هنا. نضيف انتقال حر. شفافية 100. نسحبها هنا. نجي على هذا الخط ونضيف انتقال حر، نسحبه هنا، ننطيه شفافية 100. تعميم out من هاي طبعا قبل ما انسى. طبعا الخطوط كلها تعميم out، والنصوص كلها تعميم in و out. بس خليكم النتيجة النهائية. وبس هذا كان شرحنا لليوم، اتمنى عجبكم الشرح، اشوفكم بالفيديو الجاي ان شاء الله. Peace.